خويا قول لي الشاب مامي شو يقول؟ الشاب مامي وش يقول الشاب مامي؟ انا جايك انا ملك فيها مطرب ومطرب. قول لي وش يقول الشاب مامي؟ يقول لك اسمع واحدة يا يوسف، ولا غير تقول، يا يوسف، ولا غير تقول. يا الزح ريحني. يا الزح ريحني يا. يا ربي يا ربي. وما تشتي شاب كدر جابوني ولا شاب نجيم؟ والله كادر جابوني مليح. كل واحد كادر عنده جابوني، style. يا. كل واحد عنده style. كل واحد- مختلف عن الثاني. كل واحد عنده style. قول لي وش يقول كدر جابوني في الاغنية هذه؟ يقول لك نعطيكي اطيح قيمتك. وي والاخرى هذيك تاع مامامية وش يقول فيها؟ امامية يقول لك شيشة وبابيشه وتحل المعيشة. Oh my God man. يلا يلا يلا. جزائري انت صح؟ جزائري انت ولا وش يقولوا جزائري؟ احبس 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 ولا غير تحبس. قولوا وش يقولوا تاع Alger، تاع Alger Centre. جزائري. تاع Alger Centre انت تزيري. انا جزيري يا زلمة. انا تزيري يا زلمة. قولوا وش يقولوا تاع Alger Centre. عندي النيف. انت عندك النيف؟ يروح يطيح النيف يتكسر. تاع النيف يتكسر. يقول لك بعد انا في حل. انا في حل. في بلادي. قول لي بولك زي بولك. اسكت اسكت اسكت. يلا خلاص. قول لي الاخر واش اسمه؟ استنى، واش تسيبورتي في الجزائر ولا كيف تسيبورتيها؟ سيبورت السيربي. سيربي. السيربي بعدين المولدية. هذا تسيبورتي سيربي. الزحر الزين زيان. زياني سيبورتيها انت. يدفع لي سوالف عشان يسجلها. وزيد وين اللي بعدها؟ مولدية. وين مولودية؟ مولودية وهران ولا مولودية العاصمة؟ ايه الجزائر العاصمة. خويا خويا. شناوة؟ ها؟ شناوة؟ شناوة. ايه ولي اسمه؟ لي اسمه لاباس. ها؟ لاباس. ولا قبائل؟ انا وين هم القبائل؟ JSK و JSK ولا جاية. جاية. صحيت. إيه. JSK كان بكري تشرف ذاك ولا والو؟ والله JSK ما والو. JSK. الاخرى بطلة العرب، قول لي وينها بطلة العرب؟ بطلة العرب فيش؟ بطلة العرب وشكون اللي صح في العرب مليحة؟ في البالون؟ ايه في الفرق الجزائرية. فرق جزائرية؟ ايه اللي تشرف عربيا. سطيف خويا. سطيف خويا. بس انسان ما تجيبيش في واحد يشجع الشلف هو شلفي. شلف. لا سوي. يقول لك حلو. بس والله شتيف راح. راحت سنة راحت. شفت. قول لي تحية قول لخوتك الجزائريين كيف تقول لهم كلمة، قول لهم الله ينصر فلسطين، قول لهم ادعونا الله ينصر فلسطين برك. الله ينصر فلسطين وكمان دير بالكم على البالون. على حليب يزيد الشيء نقول لهم. اللي بيتش دير بالكم عليه راح. راه راجل. راح حلو. صار زين. راه صار جزائري، صار جزائري. شفتوا مع الجماهير يقول 1 2 3. شفتوا. قول لي شو حنقول لك؟ وين المطرب اللي تحبه في الجزائريين؟ المطربين كانوا كثير والله. والمفضل عندك، المفضل عند الجزائريين كلهم. والله احب الاغنية الحلوة انا بصراحة، بس ما اعرف. وين؟ وين؟ شاب حسني. حسني. حسني خالد. احسن اغنية عندك جزائرية وين؟ احسن اغنية عندي جزائرية؟ تقدر تقول عايشه. عايشه تاع خالد. والشاب حسني هذيك تاع كنت فكر نهار هذيك نحسبك تشتي هذاني. حسني احب له. تاع عمري عمري كمان مان. عمري عمري. عمري عمري تحبها انت، تحبها تسمعها ما بتبكي. ما تبكيش. ايش قصدك ما تبكيش؟ انت ما تبكيش. ما تبكيش يا حسني ما توصل. ونصرو. نصرو واعر بس ما سمعناش كثير. وش؟ وش؟ ايه. من هذا؟ ايه الزامل زيان. زيان الزامل. نلعب بالون خاطيني خويا. نلعبوا قول له وين شنو نلعبوا؟ اليوم؟ وش الصبح؟ نروح نلعبوا شوط صوت برك. تلعب؟ ايه نروح نلعبوا انا وانت درك نروح نلعبوا. وش نقول له كبار ساعة ولا اولاد برك؟ نقول له كان اولاد ما نجوش. طيحش داير فيديو ما طيحش. نجو قولوا نلعبوا نص ساعة نص ساعة. هذا بدي كمان اجيب لك shoes. عندي indoor قول له ولا outdoor؟ مشوار بعيد. يلا هذا نشوفك يلا. وين مشوار بعيد؟ Sports Network هذا اللي هنا. روح البيت وارجع. شيء استنى في البيت. اروح ازني من البيت وخلاص ولا؟ هزك انت من البيت، استناه هو جايك الحين. هو جاني، ما يجينيش، علاش يجيني؟ عندي سيارتي انا. شو بتصير عليه؟ قول له اروح على البيت. خليه يجي، خليه يتعب، خليه هو حاب يجي. اروح اجيب، مش كمان انا ثقلت شوي. صح خلاص، خلينا نكملوا الفيديو. كمل. وانت تحب بوتفليقه ولا ما تحبوش؟ ابو تفليقه مليح مليح، لا باس. وعلي بالحاج هذاك تاع الفيس. بالحاج؟ ايه، تاع الفيس. بالحاج ما غيره تاع تاع الفيس هذاك تاع حركة الجبهة والانقاذ وش عارف شو يسموهم هذوك. مليح يا رجال، مليح. رجال مليح. قادر السلام. سلامة. قادر السلام. زيد وين كون نديك معايا للجزائر وين تروح؟ Okay, wait, wait, wait، نقولوا لك نجوزوك جزائرية، واش تخير؟ اخذ 48 ولاية، واش تخير؟ ماذا؟ السطيفيه. سطيفية؟ سطيفية. علاش؟ واش عجبك سطيفية؟ سمعت حلوات. هذا مكانه. خويا، احنا نشتي الجمال، نشتي الجمال الطبيعي. تشتي جماله. وين كاين جمال؟ عندكم تلمسان نروح. اوه، تلمسان، voilà، زيد. تلمسان، ما هذه البارح من عندنا. غالي غالي المهر في تلمسان man. النبيه. عنابية. تذبحني ها، نروح نتزوج عليها تذبحني. والله والو، مسكنة بس بيه زيد. ناخذ نتزوج اثنين ثلاثة. دوكا يزعوا منك تاع العاصمة، ما يحبوش. عاصمة رجال. نقول عاصمية يا اخو. عاصمة يا اخوي. تقول لك يا اخو. اخو، ما نروح ناسب يا اخو احنا. ايه، ناسب يا اخو. تسقي لك شريكي. يقول لك شريكي، يقول لك وش صاب شريكي؟ ارى دولار. يقول لك دولار، يقول ما كانش معي دولار اخويا، ملايين الدينارات الجزائرية، ملايين، خذي مليون. نديك انت يا وريكو ونروحوا الجزائر. مين؟ انت وريكو. معليش، هيا قول لهم سلام، هيا. ايه. قول لهم عيد مبارك الجزائريين. يا بدك تحط على اليوتيوب. يقول لهم بركة.